السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في القناة ديالي. لا غادي نستعمل ان شاء الله، غادي نقدم لكم اليوم بسبوسه. بسبوسه بالنكهه ديال البرتقال، ان شاء الله غادي تعجبكم، نتمنى انكم تجربوها. بالنسبه للمقادير فهي بسيطه جدا. عندنا كاس ديال الياغورت. انا فضلت نديرو بنكهه طبيعي، طبيعي بدون اي نكهه. نتوما تقدروا تستعملوا اي نكهه على حسب الذوق، كاين اللي كيستعمل فاني او لا على حسب لي فخوي اللي بغيتو، عندكم كامل الحريه. انا درتو طبيعي حيت غادي نسمها بالبرتقال. عندنا نفس القياس، كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده. انا درت قل من كاس حيت ديجا غادي نسقيها بالسيرو، ما عزيزاش عليا تكون حلوه بزاف. نتوما على حسب الذوق. سنيده الا بغيتو تستعملوا تقدروا تخدموا نفس القياس، كاس ديال سنيده. قبصه ديال الملح راه ديجا درتها في سنيده. جوج بيضات كاملات. عندنا هنايا القياس ديال جوج الكؤوس سميده رقيقه. السميده الرقيقه اللي كنستعملوا في الحلويات اولا في الحرشه كما كتشوفوا. سواء تستعملوا جوج الكؤوس ديال السميده اولا تستعملوا كاس ونصف سميده كيف ما دايره انا هنايا، ونصف كاس كوك او الجوز الهندي. يا اما تستعملوا جوج كؤوس سميده رقيقه اولا كاس ونصف سميده ونصف كاس كوك. عندي هنايا خماره ديال الحلوى، خماره بيضاء قياس 8 غرام. وهنايا عندي لو زاست ديال ليموندو. كنصحكم بانكم ما تلوحوش حتى شي حاجه باذن الله ما تلاح. سورتو بالنسبه للقشور ديال الليمون، كنصحكم انكم تجمعوهم، وغادي نوريكم من بعد واحد الطريقه. هنايا عندي قشور ديال الليمون، اللي بغيتو نقدر نقولها لكم دابا بسرعه. قشور ديال الليمون كناخذوا غير القشره الفوقانيه، ما كناخذوش اللب او القشره البيضاء اللي كتطلق المرار. ما كنستعملوهاش. كنشدها كنديرها في كاسرونه، كندير معاها الماء وكنغليها. الغليه الاولى كنصفيها، كنزيد عليها الماء ثاني، كنعاود نغليها. الغليه الثانيه كذلك كنصفيها كنخويها وكنعاود ندير عليها ماء ثالث وكنغليها. في الغليه الثالثه كنزيد عليها سنيده، سكر سنيده، وكنخليها كتعسل. من بعد كنطحنها، كتولي عندي بحال اون كومبوت وهي النكهه منكهه بالليمون. بالنسبه لهاد النكهه اولا هاد النسمه ديال الليمون، كنستعملها دائما في الكيكه، في لي صابلي. كننصحكم تجربوها. تقدروا تستعملوها سواء الليمون اولا ليمون حامض، الكسور ديالو حتى هو كتجي رائعه. كننصحكم انكم تجربوها. على بركه الله غادي نبداو الطريقه ديالنا. اذا على بركه الله غادي نبداو. انا غادي نستعمل الطراب كهربائي. بالنسبه اللي بغا ولا اللي ما عندوش يقدر يستعمل الطراب اليدوي. فقط خاصكم تطربوا البيض مزيان مع السنيده والملحه حتى يولي ابيض، اللون ديالو يولي ابيض يتخفق مزيان جيدا. انا غادي نبدا باذن الله. السكر سنيده ديجا درت فيه قرصه ديال الملح اولا قبصه ديال الملح. غادي نبدا التطريب، بقاو معايا. كما كتلاحظوا دابا ها هو الخليط ولا عندنا
متجانس ولا اللون ديالو ابيض. دونك دابا غادي نضيف الزيت بشويه بشويه مع التطريب. معايا غادي نضيف الياغورت ونكهة ليمون. بالنسبه لي ما وجدتش نكهة ليمون دونك يقدر فقط ياخذ الليمونه، دونك البرتقاله او ليمون حامض على حساب النكهه اللي بغا ينكه بها. ليمونه برتقاله دونك يحكاكها فقط القشره الليمونيه ولا البرتقاليه، دونك ما يحكاش تولي القشره البيضاء. دونك يعني فكنوصلوا للقشره البيضاء دونك كتعطينا النسمه ديال المروره، نسمه دونك مره. دونك من الافضل فقط القشر البرتقالي. دونك نستمروا. اذا غادي نضيفوا دابا الياغورت وغادي نضيف النكهه ديال البرتقال وغادي نطرب كل شيء. دونك انا تقريبا درت ملعقه كبيره من النكهه اللي ديجا وجدتها ديجا عندي كنحتفظ بها في الكونجيلاتور وكتبقى لاي استعمال. كنديرها في لي فابلي، كنديرها في كيكه، كلشي. اذا غادي نستمر بالخلط. ودابا غادي نبدا في اضافه السميده والكوك والخمارات اللي ديجا وجدتهم من قبل وغادي نحرك. من بعد نتلاقاو باش نوريكم المول فاش غادي نديرها. بقاو معايا. شويه غير بدنا نساجم الخليط كامل. ودابا غادي نحطها في المول باش ندخلوها الفران. بالنسبه للمول انا ديجا وجدته، عندي هاد المول كنحطو سواء في وسط لاطه ولا مقله ثقيله بحال هادي ديال الحرشه. انا فضلت نديرو دونك يقدر تستعملوا اي مول. عندي مول زجاجي ديجا كنستعملته في البسبوسه جات زوينه، دونك فضلت هاد النهار نديرو في هاد المول دائري بشكل دائري. غلفتو بورق الزبده. دونك القطر ديال هاد المول تقريبا 26 سنتيمتر. اذا دابا غادي نبدا نسكب في المول ونشعل الفران باش يطفى. عندي غير فران ديال الغاز، دونك يمكن تستعملوا سواء فران ديال الغاز سواء فران ديال الكهرباء. دونك بحال ولا واحد على حساب الفران اللي عنده، على حساب الطريقه اللي موافق يطيب فيها. دونك بسبوسه ولا الحرشه او لا كيكه، دونك نفس الطريقه. دونك بقاو معايا باش تشوفوا النهايه. دابا كما كتشوفوا انا كبيتها في المول. دونك كنصحكم تسرحوا ليها الوجه ديالها باش تكون شي شويه
لا تكستور ولا العجينه صلبه قليلا. دونك من الافضل انكم تسرحوها في المول وندخلوها للفران. دونك دابا بقاو معايا باش غادي نوجد ليها السيرو باش غادي نسقيوها اون فوا طيب. بالنسبه للسيرو فانا وضعت نفس الكميه ديال السكر مع نفس الكميه ديال الماء، وضفت عليها ملعقه ديال داك لاغوم اولا هذيك التنسيمه ديال الليمون اللي ديجا موجوده معكم باش كتعطي ديك النكهه زوينه، داك لو رابيل ديال النكهه ديال اللي دايرين في البسبوسه ديال الليمون. ومخليها تتغلى. اون فوا غادي تغلى دونك غادي نسقي بها البسبوسه من بعد ما تكون البسبوسه ديجا دافيه شي شويه، اولا العكس الا كانت البسبوسه سخونه السيرو خصو يكون دافي، وإلا خرجتوا البسبوسه من قبل عاد وجدتوا السيرو خليوها حتى تدفى عاد سقيوها بالسيرو اللي تيكون ساخن باش ما كتعجنش لكم من الداخل. ونتلاقاو باش نقدم لكم الشكل النهائي ديال البسبوسه ديالنا المسقيه اللي كتجي عندها واحد المذاق رائع. باين بعدا غير من الريحه راها كطيب وعطيه واحد الريحه غزاله. ها هي البسبوسه ديالنا من بعد ما طابت وخرجتها من الفران. دونك دابا غادي نسقيها بالسيرو اللي موجوده. بالنسبه للطريقه ديالي كيفاش كنسقيها فهي كندير هكا شويته داك السيرو وكنبدا نسقيها بشويه بشويه حتى كيسالي ليا السيرو ديالي. كنحسبها بانها كتشرب كامله بشويه بشويه عليها باش ما كتجيناش معقده ولا ما كتجيناش من داخل جهه سارده جهه ناشفه. دونك هكذا بشويه بشويه كنستمروا حتى كنكملوا السيرو ديالنا. دونك بالنسبه للسيرو نورمالمون حتى هو على حسب الذوق، كاين اللي كيبغيها تكون سارده بزاف، كاين اللي كيبغيها تكون شويه فيها هي ديك النسمه ديال الحلاوه. دونك تيبقى على حسب الاختيار وكنستمر هكا. دونك بقاو معايا باش نوريكم الشكل النهائي كيفاش غادي نقدمها انا. هي البسبوسه ديالنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما سقيتها ذوقتها بالكوك. بالنسبه للزينه حتى هي كتكون على حسب الذوق، تقدر تذوقها باللوز افيلي فواكه جافه مهرمشه. شوفوا لالو كتجي عاليه. دونك المول اللي كنت استعملت فالقطر ديالو تقريبا 26 سنتيمتر، كتجي خفيفه. هانتوما الشكل ديالها متناسق كتنسجم وخلاص المذاق ديالها فهو خطير. انا دابا ما كتخطانيش تقريبا اون فوا كتسالي ليا كنعاود نوجدها سور بلاص. زوينه. كنتمنى انا البسبوسه ديالي تكون راقتكم راقت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش خليو لي كومونتير ديالكم باش تزيدوا تشجعوني، وكنتمنى ان الفيديو يلقاكم بصحه جيده. كنشكركم على المتابعه ديالكم والله يعاونكم. شكرا.